سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم جيتكم بان فيديو انكور مي زاشا ديال هاد لي سولد اللي كانوا في جانفي 2019. غنبداو مع لا مارك ميك اب ريفولوشن. درت اون كوموند اون لين، توصلت بها، درتها لو je pense le 28 décembre وتوصلت بها le 17 janvier الا ما خفتش نكذب. هي هذيك. هاد لا كوموند هادي انا عاجبيني لي برودوي وكلشي، ولكن كاينين سيغتان برودوي اللي وصلوني هكا مشرقين. اي heureusement بلي ميك اب ريفولوشن داروا لي هاد لي بيتي زارتيكل في ان ساشي، حين تكون ما داروهمش في ان بيتي ساشي. انا وصلتني الكرتونه محلوله تقريبا كاع واحد الجهه كلها، هي محلوله هكايا على العرض، ويعني كون كان شي واحد بغى يهز منها شي حاجه كون هزها منها. اوغوزمون داروا لي هاد لي بيتي زارتيكل في ان ساشي بوحديتو، داكشي باش وصلوني. ما عليناش. غنبداو بهاد لا باليت. هادي باليت افيرماسيون الترا اي شادو. هاد لا باليت فيها دي كولور نيود، انا زوينين كيعجبوني بصراحه. كانوا عندي في لا باليت اللي من قبل منها فيها، كانوا غير هما كانوا ماشي دايرين، كانوا على شكل، كانوا مستطيل هكذايا، فيها من لا كولور اسمحوا لي، كامل لا كولور بلانش تقريبا، حتى لا كولور نوار، هما في الغوز والبغان والموف، وعاد ان بو هنايا كاين هنا وهنا كاين ان ميلونج دو كاكي، فيها دي كولور غريزي هنايا، هادو تا هما. يعني اون باليت اللي عزيز عليه النيود بصراحه هادي زوينه. خديتها غادي تكون بشي 9 اورو هكذاك تقريبا، حيت هادو تقريبا كاملين كانوا دي برودوي في سولد، صوف هذا الفونديشن ديالهم جديد. الفونديشن ديالهم جديد، الفيكساتور تا هو ما كانش في السولد، و الكونسيلر، وهذا الكونتورين، هذا ديال الكونتورين، والبنانا باودر. المهم هذه كانت سولدي، اختي كسولدي واللي ما سولديش. وفويي هذا هو لو نوفو كونسيلر فونديشن ديالهم. بصراحه انا باقي ما جربتهمش، ما يمكنش نعطيكم راي عليهم، اللي سمعت عليهم بامال. هذا الفيكساتور هذا سي ان بيست سيلر ديالهم ابارامون، زوين، تيقولوا زوين. انا باقي ما جربتش، ما يمكنش نقول لكم. هذا كونتورين، هذا خديت فيه اف 10. انا عندي شويه لا بو كتبان لكم شويه برونزي. هذا خديت فيه سي 5، وهذا شمنتا تي ما خصني نكتب سي 8 اف 10. هاد البنانا باودر ديالهم elle est très connue، انا ديجا مستعملها، elle est magnifique. ما تتخليش ليا لي ريدول. هاد البنانا باودر ديالهم زوينه، والله الا زوينه. هادي كاع داكشي اللي سمعت عليها مزيان، من جربتها عجبتني، دوكو عاود خديتها. et voilà pour ces articles. عاود خديت غنولي ميك اب ارتيست على هاد القبال. خديت هادي اللي وصلتني مشرقه مالوغوزمون، مي بون سي كو ليكستيريور هeureusement. Ouh là là, il y a des couleurs qui ont... Ouh là là, شوفوها، كاين شي كولور لداخل اللي مهرسه، باوي من هنا مهرسه. سي لو سول ايك، سيتي لومبالاج، معليناش، دوماج. المهم je découvrir la couleur. شوفوا déjà comment ils sont canon, trop bien. Oh là là, ils sont trop beaux. Bah voilà, كانت مدرقة، mais elle est belle la couleur, dommage. Oh là là, elle est trop belle. mais un peu près تتشبه لها هادي، ماشي مشكل، انا قاعد وقت حالتي. ما عليناش. هاد لاباليت هي كانت عندهم في السولد. هادي فيها كاع الوان. فيها كاع الوان كم سا اون باليت بلا ما نشري الاخرين، فيها كاع لي كولور. واخا الاخرين فيهم ان بو دي غيزي اللي ما كاينينش في هادي، ولكن فيها مات
بحال هذا زوين بور ديسيني كرو دو بوبيير. هذا حتى هو انا نسواتشي لكم لي كولور غريزي. شوفوا سكانو elle est magnifique cette palette. I'm in love. نمشيو شي كولور فاتحه. شوف هادي واو جمعتني كاع لي كولور مانيفيك. كيبان لكم مزيان كانون. j'adore et j'adore. واو super. une palette pour toutes les palettes. وعرفتوا شحال كانت دايره في لي سولد البنات؟ 15 euros. pas plus 15 euros. et magnifique. et voilà pour هادي. alors après خديت هذا وخديت هذا. alors انايا نورمالمون كنت خديت من عندهم هاد البانسو هذا دوكو عجبني ما كيطيحوش ليه لي بوال كي ستومبي مزيان ما كيجرحش. مني عاود باليا مع هادو اللي كانوا خاصني هاد جوج عاود خديتو. هادي كانت دايره 18 اورو لما خفت نكذب. وهادي نورمالمون فيها الايلايت والكونتور ان ميم طون وفيها لا بروس ديالهم يعني وحده باش تستومبي وحده باش تابليكي. هادو سي دي رولور نوريكم يدي كاع غادي نجلخ كاع لي باكاجي سمحوا لي 2 minutes. alors كيف قلت لكم je me suis rendu compte en fait que j'ai mis de l'eyeshadow هذاك اللي تهرس partout. c'est pas grave. alors هذه فيها واحد كونتورين واحد هايلايت لا قدرت نحلها. on va forcer c'est pas grave. alors هما لي برودوي اللي فيها. هذا كونتورين نو هذا هايلايت هذا ابيض. واو زوين. هذا سي ان كونتورين باسكو مات. هذا دوكو لو هايلايت لا يمشي معاه. هذا يكون كونتورين le sombre et le bronzer. non même pas. alors c'est les deux c'est des ah bon non bah oui écoutez هذا هو كونتورين هذا كونتورين دوكو هاد les deux sombres je pense هذا لتحديد النيف وهذا دوكو ديال لي جو. انا نحاول نسواتشيهم لكم. alors ça donne ça. هذا الاخراني كاع ما كيبان تلمون جاي مع بشرتي نيشان كيبان كاع. فوالا شوفوا لو هايلايت il est super beau. voilà والوغ هادي ما هاد لا بروس elle est toute douce. واي j'adore j'aime bien. ou هادي moi je me vois pas faire du contouring avec plutôt que ندير بها le bah si un contouring pour le celui qui est clair. estomper بها surtout sous les yeux un concealer ou quoi. c'est pour les places les somikono bien définies dans le visage. voilà pour cette boîte. alors انا ميك اب ريفولوشن كاع الميك اب ديالي من عندهم. فرانشمون واحد المارك اللي كنستعملها وكنعاود نستعملها الجديد ديالهم ديما كنجربو ما عمرني ندمت. دوكو كناخذو بعينيا مغمضين كنفكر كاع دي فوا. الوغ خديت تاني هادو اللي ما نقدرش نحلهم باسكو خديتهم على اساس انهم دي كادو. هذا سي ان باك فيه دي ليبستيك فيه ان فيت فيهم دي ليبستيك فيهم نورمالمون 4 lipsticks mat ou 4 liquides avec des rouges à lèvres mat ou des rouges à lèvres crémeux
عاد دي كرايون تا هما هادي خديتها سي الكالندريي د لافون دي ليفر ان فيت ديالهم اللي كانوا دايرين ومنو جو بونس بقات ليهم دوكو داروها في لي سولد كانت نورمالمون دايره جو بونس سي 30 اورو سي جو مي ترومب با شوفوا حتى هي كي وصلت حتى هي كلات شويه العصا مي بون نسيت لازم نحاول نحيد هاد الباكيت انا حليتها لكم كمان باش تشوفوها كي دايره باينين لي كرايون هنايا لي روج ا ليفر بيتي هنا عاد لي ليبستيك هنايا المهم لي اوريجينال با مال بيان ديكوري خلاص لا شويه هنا ما عرفت هذا البرودوي اللي كاين هنايا كيف راه مي بون espérons qu'il soit bien وهذه حتى هي اللي خديتها ان كادو هذه فيها اون باليت هايلايت اون باليت اي شادو فيها ان كرايون سورسيل فيها ان ايلاينر وفيها ان كونسيلر و دو روج ا ليفر هذه حتى هي كانت اون سولد لا ما عرفت نكذب لا ما عرفت نكذب كانت دايره 22 اورو ليبستيك لي بايلاينر ليكيد ايلاينر ميتاليك ليكيد ليبستيك ليكيد اي شادو و اير لود باليت امبيراتيف يلا ميتي ديديشن باليت وماشي كاين فيها ça a pas l'air de ça dans la description mais bon apparemment شي اللي فيها حتى هي نصطاد شويه وكراسه دوماج مي بون كنصبر راسي الوغ حتى هادي خديتها ان كادو كون فيها لي بانسو اللي كانت بغات واحد لامي ديالي الوغ خديت لها البانسو لا باليت اي شادو والماسكارا elle a l'air trop belle cette palette شوفوا لي زيريزي اللي فيها الا بغيتو تعرفوا هاد لا باليت كيفاش دايره يعني لا تكستور ديال لي فار سيروا عند زي بيوتي ولا روعه بيوتي غادي تشوفوا باللي راه دايرين ان ميك اب بهم غزالين بجوجات كانوا داروا اون فيديو اللي خدموا فيها بجوجات وخدموا بهاد لا باليت فرانشمون راه غزاله غادي تعجبكم كوم سا vous aurez même une idée ديال لوتيليزاسيون ديالها après toujours dans le make-up خديت هاد la petite palette on va dire de voyage حيت انا مسافره ان شاء الله prochainement alors ما بغيتش ندي كلشي ماشي ما بغيتش ما يمكن لياش حيت خديت ان باكاج دو 10 كيلو غادا بوغ اون سيمين دوكو فكرت ناخد اون كوم سا جامعه كلشي جامعه ان بو بري كلشي فان كلشي سي ان غرو مو مي ان بو بري voilà après les produits هادي غتمشي معاها هذا غيمشي معاها اوسي هذا غادي يمشيو معاها فوايي غير هي فيها سيغتين شوز باش ما نديش معايا ما غروس باليت لا الوغ ابري هادشي كله من عند ميكاب ريفولوشن الله يجازيهم بخير ميم سي لو باكاجين ما كانش مزيان بور لونفوا ابري عندنا لي بون بلان الوغ سمعت بهاد لو ماسور دو شي ليدل يا ربي ملي كتبغي لينا الخير كتعطيه لينا هذا شريته من ليدل شافو غير الزوج ديالي وقال لي اجي نجربوه ولينا خدينا الاول وهذا الثاني اللي خدينا إلي مانيفيك كاع لي بوين اللي عندنا سورتو في الرقبه ديالنا كيف كيحيدو فرانشمون مون ماري كيستعملوه تقريبا شي 3 فوا بار سيمين انا موا مي من غير كنستعملوه اون فوا دو فوا كنحس بالفعاليه ديالو هو سي ان كوسان ماسون شوفون كي ان فيت فيه دي بي هنايا فيه جوج هنايا وجوج هنا بلاتي نجيب لكم لوطر اللي شرينا هذا هو هذا اللي شرينا الاولاني هذا الثاني خديناه باش نستعملوهم بجوج في دقه واحده كيف بالكم فيه دو بيتيت بول هنايا هكذايا وكيبقاو يدوروا فيهم ميم طون تديروا une كولور روج وكيسخنوا مع الوقت يبان لكم نيت الاستعمال ديالو راه مستعمل وعليه الطلب كيجي هنايا بهاد لا ماتيراتي ديال بحال الدهن طيطب والاستعمال ديالو فرانشمون مزيان كاع الناس اللي
كاع الناس اللي يكون عندهم مشاكل ديال عنق الظهر اسمحوا لي، مشاكل ديال العنق والظهر، فرانشمون هذا راه توب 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 توب، تيفك كاع لي بوين اللي في لي موسكل فرانشمون والله. الا عندكم مشاكل انا كنصحكم به، راه في ليدل داير 21 اورو وشي صريف لما خفت نكذب. ابخي من نايت كانوا دايرين اون بروموسيون سور لي باسكيت، هذه كانت بلاتي ندير لكم، كانت دايره 70 نو كانت دايره 110 وبقات ب 77 اورو. خديتها عجباتني سورتو باسكو غادي هي سبور وممكن تلبس سواغي مع هاد لي بتيت بريونس اللي فيها. غزاله غزاله، عجبتني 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 عجبتني. ابخي انا كنشري من الاوتليت، جو بونس راه كانت بقل باسكو ما خديتهاش ب 77 اورو، كانت بقل، ما بقاتش عندي التيكيتا، كانت بقل غادي تكون دايره شي 56 اورو ولا شي لعبه بحال هكايا، ما خديتهاش ب 77. حيت في هذاك نايك فاكتوري كيديروا اون بروموسيون سور لا بروموسيون اللي كاينه ديجا في هذاك الارتيكل، داكشي باش غادي نكون خديتها بقل من هاد الثمن اللي فيها. ابخي من ليدل اوسي خديت هاد الطونسيومتر، بعض المرات كان كيوقعوا دي شوت دو طونسيون ولا دي بيتي مالاز وما كنعرفوش مناش، وكنبقاو جالسين في الدار. فرانشمون انا ما بقيتش ملي كنشوف المخاطر اللي كيتعرضوا لهم الناس ملي كيجلسوا بلا ما يعرفوا شنو بهم، قررت نشري. شحال داير كاع 14 اورو 14 اورو. اللهم ندير باش نعرف شنو واقع في ذاتي ولا نقص حتى يفوت الحال. فوالا طونسيومتر زوين، ليوتيليزاسيون ديالو راه سهله اون بليس فيه واحد تيجي في دون اون بوشيت، يعني جا مع راسو وتيجي معاه الوغ كيف كيبان لكم انا بحال شعلتو بحال درت ليه لي بيل داكشي باش تيدغي انستالا يقدر سيت. الوغ كيف قلت لكم كتجي مع هادي سا اكسبليك تو باز انكور اون لا با برونشي انكور. دوكو كتجي مع هادي سا اكسبليك الا كان عندكم من يعني عندكم 120 sur 80 راكم اوكي. عندكم ما بين 129 حتى 84 vous êtes dans la normale، يعني ما بين 84 و 80 ما بين 80 و 84 و 120 129 يعني vous êtes dans la normale. الا كان عندكم ما بين 129 و 139 ولا في لي فالور باس عندكم 84 89 راكم في لا نورمال اوت. ابري ما خاصش هادشي يخلعكم، الا سمعتو نورمال اوتو تقولوا عندي طونسيون ولا هادي، لا هادشي راه غير دي ابروكسيماتيف دياغنوستيك. حيت كاينين الناس اللي كيكونوا عندهم حتى 14 وكيكونوا عايشين به مزيان، ولكن خصهم يديروا د لا بريفونسيون لا تولي من 14 ل 15 تولي اون فري هايبرتونسيون. هادشي غادي ندير عليه واحد السوجي واحد النهار ونهضر عليه بطريقه مفصله ان شاء الله على الطونسيون كيفاش خصو يتعبر اكسيتيرا. ان شاء الله غادي ندير عليه فيديو بوحدها باش نستافدوا جميع. الوغ كيف قلت لكم هاد لا ماشين انا ركبتو دابايا، درتو غير في لافونبرا مي نورمالمون هو خصو يكون كيف هنايا مفصل كيف كيف هنايا. هاد لا بارتي هادي اللي فيها هاد خصها تكون جايه في لو بلي ديال اليد، تكون في البلاصه فين كتطويو ايديكم. حيت تما منين دايز العرق لو برينسيپال اللي كيميجوري به هو يديكم خصها تكون الونجي وتخليوه يمشي حتى لا فالور اوت ليجير هايبرتونسيون. ابري انت فيلم فيديو شويه ستريسي سكي نورمال، فقط تحرك تمشي تهزيت سكي نورمال، يعني ما خاصش هادشي يخلعكم، مي خصكم ديروا اتونسيون الطونسيون ديالكم كوميم. هنا انا خديته في لافونبرا راه زير عليا بزاف، سي ديزاغريابل، فو ميو تاخذوه في البغا ديالكم. يعني كيف كيمونطريو هنايا في لو بلي هاد لا بارتي هادي تجي على لو بلي ديال لو بغا ديالكم هنا
enfin 2 cm 3 cm هادشي راه ماشي très très important يعني يكون exactement 2 cm mais à peu près راكم كتقراو السيستول والدياستول وكتمشيو كتكومباريو مع هادي ابخي هو راه تيعطيكم كاع دي فوا تياليمي لكم اين هي اللي فيهم وتبقى الا كاينه اون فورت هيبرتونسيون راه كيبقى كلينيوتي كوم كوا ولا كيسينيالي بان بيب سونور كوم كوا راه سي با نورمال. ما حدكم ما فتوش ما وصلتوش لورانج راه مزيان، وما حدكم ما هبطوش على لا نورمال يعني 12 ما هبطوش عليها ودابيتود ما عندكمش هذاك لا تونسيون سي كو سي با نورمال، soit de l'hypotension كديروا soit de l'hypertension الى فات 15. اوكي هادشي كيف كنقول ما شرحتوش مزيان هنايا حيت بغيت نوريكم بلوس الاله الشرح اكزاكتومون ديال كيفاش كيتستعمل وكيفاش كنقراوه. خصني ندير لكم واحد الفيديو ان شاء الله الى كتاب مفصل عليه كيفاش من اتل زد خص نستعملوا الجهاز ونقراو لي فالور اللي كيعطينا. Voilà pour celui-ci غادي نحطوه دو كوتي. هنا غادي ندوزو المغازان اللي عزيز عليا بزاف اكسيون. انا كندخل ليه كنولي بحال الدريه الصغيره كنشري بحال كنشري اللعاب لراسي. الوغ هاد لا ماشين غادي تقولوا شنو هاد الشيء تاني. هادي كتحيد ما عرفتش سميتها كاع لين تو موف ولا لين en fait كتحيد هادوك عرفتي ملي كيبدا لا ماتير كتحبب وملي كتبدا لا ماتير كتحبب وكيوليو فيها هادوك الكويرات هادي كتجيو كتحيدوا هذا هي فيها دي بيل هنايا اللور 3 وكتدوروها هادوك اللي كتدور لداخل كتجر هادوك الحبيبات وكتقطعوهم يعني عوض تستعملوا هادوك لي غولور ديال لاكول اللي كيبقاو تيلصقوا ما تيحيدوش فورسيمون هذه كتحيد. انا نجيب لكم واحد المخده باش نوريكم اكزاكتومون اش كدير. خديتها للصالون ديالي حيت كيف شفتوا انا الصالون ديالي خديته من عند ميزون دو موند وانما ما كنصحكمش به هذوك لي سور ميزور ما كنصحكمش بهم كاع التيسيو ديالهم شوف durant une semaine دار لي هكا اون بليس المخد كيخرج منهم الريش اللي دايرين فيهم لداخل باش مبطنينهم كيخرج وكيتكك كتكون متكي حتى كيتكك فانا ما كنصحكمش بهم ما زوينينش وكيقول لك اونتي تاش سي با فري سي با اونتي تاش كدوز عليه الزيف ولا ميكروفيبر وكيبقى كتولي لاطاش حالتها في لو تيسيو فان فوالا اون بارلون دو سا ميزون دو موند لو تيسيو ديالهم ما مزيانش. الوغ انا حيت انفستيت وما بغاوش يبدلوا ليا ما عليناش قلت اراقلبي على حل وانا نشوف واحد البنت عندي في انستغرام مبوبليه هذه وراتها مشيت شريتها في ساعه. نوريكم دابا هانتوما هاد البلاصه كي بانت لكم كلها هي محببه شفتوا كتحيد كاع هذوك الخملات ولا ما عرفتش كتسمعوني ولا لا يا هذوك الخملات كتحيدهم كتهمني منهم شفتوا كيف ولا مشاو كلهم مشاو. لا شفتوا كيف ولا كتحيدهم غزاله شو ما بين هنا وهنا ودوكو عندها ريزيرفوار هنايا غادي يبان لكم هذاك الشيء كاع لي جرات كديروا هذا لو ريزيرفوار كتحلوه بحال هكا كتحلوه كيف هكا وكتخويوه بيتي ريزيرفوار. المهم اون كيسيون براتيك يا براتيك غير هاد الحلان والكبان اللي شي شويه ما ماشي حيت ما عندهاش ريزيرفوار اللي كبير غير شويه باغ اكزومبل هاد لا سورفاس المخده وخصها تبدل وخصها تخوا زعما يعني ديما يكون حداكم ان بتي ساشي لو طون اللي كديروا. الوغ لا لويفيرا ما ادراك ما لا لويفيرا ديما كناخذها من تما انا كندير دي ماسك بها دوكو كل مره كناخذ ان بو كندير ان ماسك دال لويفيرا بريسك اون فوا بار سيمين باش يضغطوا
شوفو اللي مع هاد البرد ولاو سيك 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 سيك. فوالا خديت هاد لو كيت ديال لو فواياج اللي كيكون جايت لي فاليز. قلت لكم اللي كيكون جايت لي فاليز حيت انا قلبت عليه قلبت وما لقيتوش حتى ما وصلت للاكيس. عاد قلت له هذاك لو كيت لو فواياج اللي كيكونوا فيه، قال لي راه كاين حدا لي فاليز. قلت له وانا عند بالي في الاول في هاد الاكسيون اللي كان حدا هنا كان حدا لي دونتيفريس. الوغ اون بارلون دونتيفريس خديت هاد لا بروسادون اللي غزاله كناخدها وكنعاود فناد لا بروسادون. هاد لا تيت ديالها تتحيد كاع لي بارتيكول اللي بين السنان وكتنقي السنان فريمون فريمون فريمون. فوالا خديت هاد البارفان ديال كريستينا اغيليرا زوين والله الا زوين وكيبقى هذا بارابور لي بارفان اللي كيبيعوه هما كيبقى مده طويله بوبري. خديت هاد لو سيروم اللي حتى هو كنديرو منورا ما كنغسل شعري من هذاك من لالوي فيغا كنديرو حتى هو كيدغاتي مزيان الزغبه وكيخليك كتلقى ملي كنولي نمشط شعري ما كيبقاش منفوخ و ميم طون ما كيبقاش غاد ناشف غيش بلوتو ناشف. هو فيه الجليسيرين و l'huile d'argan. Alors, maman, elle a décidé de décorer la chambre de bébé. Enfin, elle a décidé كنحاول نلقى كل فوا درت ان تيم وكل خطره كنلقى داكشي اللي عندي في لو تيم كناخدو. ديكو خديت هاد اللعيبه من اكشن كور باش يعلق فيها لو بتي مونطو. خديت ليه هاد لو بيتي شيفال بور لا ديكوراسيون. هذا كنت نقلب عليه درت غير كاش تسميو البواطه ديال الصباط هي اللي درتها بوغ لي ميموريز. دوكو ملي لقيت هذا قلت اجي لهنا تي جينيال بحال عرفتني كنقلب عليك. خديت هاد المعلقه اوسي avec des têtes d'animaux rhinocéros l'éléphant وهذا ما عرفتش شنو هو كاع لا غازيل يقدر ولا شيو ما بنتش ليا مزيان. المهم حتى هما في التام. وخديت ليه اوسي من اكشن هاد اللعيبه انا باقي ما حليتهاش تحلها ونخلي لكم فوتو ديالها. قلت لكم حتى نحلها ونخلي لكم اون فوتو ديالها كيف جات كيف راها. انا كنت غادي نديرها اون فيت نصاوبها بيدي الساعه ملي لقيتها هكا مصاوبه ان كيت يجي كله هو هنايا في هذا الساشي. قلت هناوني وانا ناخذها. الوغ هادو سي دي لانجيت. هاد لي لانج وي بغيت نوريكم هاد لي لانجيت حيت سبيسيال اون فيت سي دي غون ملي كتبدل الدراري هما دي غون كيجي وكتديري يديك في وسطو كتمسحي بيه. Moi je trouve que c'est plus pratique que les lingettes يكون لي تيسي ديالهم شويه رقيق. هادي سي ان باسكيت بور الحوايج. سي ان باسكيت بور الحوايج ما بغاش تحل خدامه بيد وحده سي نورمال. ابخي عندنا من غاس خديت هاد لو ساك لو بو ساك. خديت هاد لو بو ساك من عند غاس فن عنده une ceinture هكا في هاد لو بتي ديتاي من القفيال غاس اكريت من الداخل هكا داير. انا عجبني براتيك موين فورم او ميم طون باين عليه صحيح. ابري لي سولد اوسي عندنا لا ميزون لينت. الوغ تكون عزيز على الشوكولات. خديت هاد لو براليني كان من لا كوليكسيون دو نويل كان داير جو بونس 14 اورو وان تروك كوم سا il était à moins 50% وخديته. وديت اوسي عند كوسميتي انا تنحماق على لو تي ديالهم واخا كاينين الناس اللي كيقولوا هادو سي دي زيشانتيون سي دي ديتوكس. هذا سي كوا هذا ما عمرني جربته Love is Green infusion de légumes et fruits. On va voir ce que c'est. هذا c'est Anastasia thé noir à la bergamote et au citron aromatisé fleur d'oranger. Oh j'adorerais celui-là. Je l'ai pas testé aussi. Mais quand خديت من عندهم les détox عندهم ديما pour goûter les nouveautés وعاد كنولي ناخذ les grosses boîtes. Alors خديت
خديت هذا c'est au jasmin. Mélange de thé vert, maté, plante aromatisée, ananas, ingrédients, machin, blabla. C'est à l'ananas celui-là. C'est à l'ananas. C'est un détox, c'est un thé détox. Ah oui, c'était celui-là du coup. Hop. Je pense à la fleur d'orange. Jasmine green tea. أنا تتحمقني جاسمين في فاتاي. وهذا mélange aromatisé d'hibiscus, baignoire, fruits, plantes. Ah oui, هذا كان le goût des fruits rouges. شميناه en fait وعجبنا. Du coup voilà, on a voulu essayer. Voilà pour les cosmétiques. Après مشينا عند تيدي سميث. وانا ما لقيتش عنده شي حاجه، الزوج ديالي اللي خدم عنده شي حوايج ولقيت عندهم هاد لي كولون دو سواري غزال. عجبتني لا كاليتي، ماشي من هادوك اللي كيتفزعوا. لو تيسو كيبان لكم زوين رطب من الداخل، ما كنحسوش بهادوك، ما نحسوش بهاد لي بارتيكول اللي خارجين منه. Et voilà, il brille comme il faut. Et voilà mes achats, mes amours. ديال هاد les soldes, franchement. ملي كنشوف هاد العرام تنقول تابوزي نو. ما عليناش. فوالا مي زامور، كنتمنى نكون عطيتكم استفاده من هاد الشيء. الا عندكم شي سؤال وعلى شي حاجه طرحوا عليا في لي كومونتير، انا نجاوبكم بكل فرح. ولا تلقاو لي زارتيكل اللي كناخذ ولي بون بلان اللي كنلقى sur le champ كنديرهم في mon Instagram all with Rita. غنخليه لكم في la barre d'infos. Je vous souhaite une agréable journée et à la prochaine. Je vous fais plein de bisous.